يتزود فيه المسلم ويقوى ويترقى في مدارج التقوى، شهر يبل عطش النفوس ويداوي جراحها، ويفيض على الأرواح من بركاته ما يكون به فلاحها، شهر ينتصر العبد فيه على شهوته وشيطانه، شهر فيض الرحمات وموسم إقالة العثرات. وقد دارت الليالي والأيام وجرت سراعا أشهر العام، وها هو شهر شعبان يمضي ويتصرم، وأقبل علينا شهر رمضان المعظم، قد لمعت بشائره وعلاماته، وطلعت طوالعه وأماراته، وعما قليل يحل بالرباع، فتلقوه بما يليق من التعظيم والإجلال والعزم على الطاعة والعبادات. كم حن إليه العباد وشغف به الأتقياء، كم أمضهم شوق انتظاره،